بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. يا خير المقصودين يا خير المطلوبين يا خير المحبوبين، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. يا بديع العجائب بالخير يا بديع، يا مقلب القلوب قلب قلبه إليّ. اللهم سخر لي هذا البلاء والرجال. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. والله المستعان على ما تصفون. يا رفيق يا شفيق نجني من كل ضيق. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اجمع بيني وبين كذا وكذا. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. يا خير المقصودين يا خير المطلوبين يا خير المحبوبين، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. يا بديع العجائب بالخير يا بديع، يا مقلب القلوب قلب قلبه إليّ. اللهم سخر لي هذا البلاء والرجال. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. والله المستعان على ما تصفون. يا رفيق يا شفيق نجني من كل ضيق. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اجمع بيني وبين كذا وكذا. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. يا خير المقصودين يا خير المطلوبين يا خير المحبوبين، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. يا بديع العجائب بالخير يا بديع، يا مقلب القلوب قلب قلبه إليّ. اللهم سخر لي هذا البلاء والرجال. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
والله المستعان على ما تصفون. يا رفيق يا شفيق نجني من كل ضيق. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اجمع بيني وبين كذا وكذا. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. يا خير المقصودين يا خير المطلوبين يا خير المحبوبين. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. يا بديع العجائب بالخير يا بديع. يا مقلب القلوب قلب قلبه إلي. اللهم سخر لي هذا البلاء والرجال. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. والله المستعان على ما تصفون. يا رفيق يا شفيق نجني من كل ضيق. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اجمع بيني وبين كذا وكذا. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. يا خير المقصودين يا خير المطلوبين يا خير المحبوبين. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. يا بديع العجائب بالخير يا بديع. يا مقلب القلوب قلب قلبه إلي. اللهم سخر لي هذا البلاء والرجال. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. والله المستعان على ما تصفون. يا رفيق يا شفيق نجني من كل ضيق. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اجمع بيني وبين كذا وكذا.